يا هي برلين، هي حياتي. هيك صارت معي وهيك راح يصير. صار مع الكل نفس اللي صار معي. صار البحر أخطر مكان لحتى السوري يهجر منه. البحر عم بينادي صاحبه والزورق صار كفنه. الموت فاقد حسي، حسيت حالي بيوم المحشر ضمن الزورق أرمي أخوي لحتى أنقذ نفسي. كل يوم في غريق بس الأمر مو بالإيد. حلم المواطن بس إنه يوصل عالسويد. من تركيا مخرجه بتبدأ هون المتاعب. عادي يواجه المصائب بس يوصل على البيت. الأرض السورية ما فيها مكان للدفن. ازدحمت الأمم، قاع البحر صار دفن. رغم قوة البرد والدموع صارت جليد. يا أخي عادي هذا الشي بس إني وصل على البيت. المشكلة مو هون، المشكلة في أطفال والخدايرة عم تصك أسنانها مع إنه ما عنده أسنان. وضمير الإنسان ضايع لأنه صفاته النسيان. كيف بتوكل أمرك لمهرب عنده وللسرقاء إدمان؟ برجع بذكر هي المرة سترة النجاة ما بتحميك لأنه آخرة مرة. انضاقت عليك السبل بادر إلى الهجرة، مو تبادر إلى الموت. حديث الرسول واضح خذها إلك عبرة. إيمان الشخص مش موجود، الفسق قد فشى. الأخوة اللي مهربين عازمين القرش على العشاء. بالله ليش هامن اللي وين النقطة؟ عندي صديقي قاوم الغرق حتى لآخر لحظة. دون، شكرا كثير لك واهلا وسهلا بشباب توك.